نشوف الحالة الجميلة دي مع بعض. 40 years old woman presents with fatigue and decreased appetite. عندها general symptoms يعني fatigue و diminished appetite for the past 3 months. fatigue ده يجي مع أي حاجة، يعني مع حاجات كتيرة جدا. الاكزامينيشن لقينا كان unremarkable except for pale skin and mucosa. يعني احنا ماشيين كده في سكة أنيميا هي اللي عاملة الفاتيج والحتة دي جاية مع ايه؟ ماشية أنيميا أو pale skin. لابوراتوري تيست لازم تتعمل، لقينا ايه؟ نورمال وايت بي سيز وبليتلتس. جميل، نمشي في سكه بقى الار بي سيز نشوفها. كان في موضوع الار بي سيز بقى الهيموجلوبين كان 10 جرام بير تي ال، يعني ايه؟ قليل. المين كورباسكولار فوليوم 5 و7 كان قليل كمان، ماشي. والهيموجلوبين كونسنتريشن كان برضو قليل، فنقدر نقول ايه؟ ان هي مايكروسيتيك هايبوكروميك ايه؟ انيميا نقدر نوصل لها. والهيموجلوبين ايه؟ واطي. طيب مايكروسيتيك هايبوكروميك انيميا في العديد من الاسباب ليها. هو من الحاجات اللي بتساعد في تشخيصها ان انا اقيس التوتال ايرون بايندينج كاباسيتي. هو اللي بيحصل ايه يا جماعه؟ لما الايرن يبدا يقل، انا عاوزكم تتخيلوها معايا. ايه اللي يحصل؟ البروتينز اللي بتشيل الايرن، في عندي نوعين منها، حاجات ستورز زي الفيرتين وحاجات وايه بيسموها الفيرتين ستورز، هي اللي بتشيل الايرن. وانس الايرن يقل يبدا الايه الايرن يتحرك من الستورز يروح يملى ايه؟ اللي ناقص ده. يقوم الستورز دي نفسها قدرتها بقت خلاص فاضيه انها تمسك ايرن، يسموها ايرن بايندنج كاباسيتي. قدرتها انها تمسك ايرن بتزيد لانها فضت الايرن اللي فيها بسبب الايرن ديفيشنسي. فمن الحاجات الجميله جدا ان اقيس التوتال ايرن بايندنج كاباسيتي هنا. فلو هي ايرن ديفيشنسي يبقى البروتينات دي بقت فاضيه ما فيهاش ايرن. فاول ما اجرب الكاباسيتي، اعمل تيست للكاباسيتي بتاعتها انها تمسك في ايرن، الاقيها عاليه جدا لانها فاضيه كلها ايه؟ مفضيه الايرن اللي فيها. فكأن يعني علب بقت فاضيه، فسهل قوي نملى فيها حاجات. فدي الايرن بايندنج كاباسيتي اللي هي قدرتها انها تتملي بالحاجات دي بالايرن. كانت ايه؟ 475 نورمالي ايه؟ ل 450 يعني عاليه. الايرن بايندنج كاباسيتي اعلى من الايه؟ الماكسيمم كمان. فدي تمشي مع ايرن ديفيشنسي. هيموجلوبين واطي، مين كورباسكال فوليوم واطي، والمين كورباسكال هيموجلوبين برضه كونسنتريشن بير سيل كان واطي. التوتال ايرن بايندنج كاباسيتي كانت عاليه، لان كل ما يقل الحديد كل ما الكاباسيتي بتاع البروتين دي ما خلاص بتخرج بقى اللي عندها هي كمان، تبقى هي قدرتها انها تشيل حديد جديد ايه؟ بتزيد ايه؟ الكاباسيتي بتاعتها. لقينا الريتيكولوسيتيك كاونت واطي، وده منطقي في النيوتريشنال انيمياز عامه. الريتيكولوسايتس اللي هي بريكيرسر بتاع الار بي سيز مش عارفه ايه تكون ار بي سيز، لان في نيوتريشنال ديفيشنس زي الايرون، فتبدا ايه؟ تقل الريتيكولوسايتس. ده على عكس مثلا الهيموليتيك انيميا، تلاقي تكسير بره فتلاقي الريتيكولوسايتس تبدا تعوض ايه؟ وتزيد في النمبر. فدي من البدايه الريتيكولوسيتيك كاونت ايه؟ ماشيين في سكه هل ده هيموليسيس ولا حاجه ريليتد للنيوتريشنال ديفيشن زي الايرن او بي 12. طبعا هنا المين كورباسكولار فوليوم كان واطي، يبقى دي ما هياش بي 12. التوتال ايرن بايندنج كاباسيتي عاليه، دي 100% ايه؟ حاجه نتيجه ايرن ايه؟ ديفيشنسي. يمشي معاها بيل سكين، يمشي فاتيج، وومن في سن ال 40 البيريد والمنسترويشن ممكن تكون ايه؟ احد الكونتريبيوتنج فاكتورز عندها في حدوث الايرن ديفيشنسي انيميا. فلو اتسالنا هنا بحط what is the most likely cause or diagnosis للحاله دي حاله ايرن ديفيشنسي انيميا. ولكن احب انوه لشيء مهم في الحاله دي، ان هي وومن تختلف عن مان. لو راجل جاله ايرون ديفيشنسي انيميا بالذات لو اباف 50 لازم ادخل على انفستيجيت احتمالات جاسترو انتستينال كانسر. ولكن لو وومن في السن البيريود هنا هو ده احتمال قوي نتيجه ايه؟ اكسسيف بليدنج في المنسترويشن هي اللي عامله لها الايرون ديفيشنسي. we don't need really to rush to investigate for gastrointestinal malignancies الى اخره. لكن لو راجل او ميل قاعده فوق سن ال50، خدوها مني قاعده، يقول لك تعمل له ايه؟ انفستيجيشن
ندور على ايه؟ كانسر واوكلت بلاد في الستول واندوسكوبي وكولونوسكوبي، ونبحث في الجي اي تي ايه على احتمالات الكانسر. ولكن طالما هي واحده ست في سن البيريود لسه ممكن تبقى موجوده عادي جدا، فده ممكن مع الريبيتد بلاد لوس يحصل ايرون ديفيشنسي انيميا، اللي هي كاركترستيكالي معاها مين كورباسكولار فوليوم كان واطي بيقل، والهيموجلوبين بيقل تكوينه، فالهيموجلوبين حتى كان 10 واطي جدا، ويليه تكوين الخليه بيصغر، تبقى مين كورباسكولار فوليوم بيصغر هو كمان. الايرون بايندنج كاباسيتي ايه؟ عليت نتيجه ان مفيش ايرون، كله متساب من الستورز، فهي الكاباسيتي بتاعتها انها تشيل بقت ايه؟ عاليه طبعا. اللي هي الكومنس كوز عامه، يعني تعتبر نقدر نقول ات از كومن كوز الايرون ديفيشنسي، اللي هي المايكروسيتيك هايبوكروميك انيميا. دي كومن كيس بتتشاف كتير قوي، فاتيج في واحده فيميل، وممكن تبقى ريليتد للبيريود، فدي كومن كيس الحقيقه بتتشاف ايه؟ حالات الايرون ديفيشنسي انيميا في اسئله المعادله. لو سالتني ايه الدايجنوستيك تيست ليها، هل قياس الايرن؟ لا مش شرط. لو ايرن ديفيشنسي انيميا، الايرن ده ممكن يبقى مش ما هوش الانديكيتيف لوجود الانيميا. اللي يؤكد وجود الانيميا الفريتين، ده نمبر 1. يعني مش بنلغي الايرن، بس الفريتين ده هو لان هو ده الايرن ستورز، هو اللي ماسك ايه في الايرن. يوم ما يقل ده الفريتين ستورز، يبقى ايه اللي يبقى دي فيه 100% ايرون ديفيشنسي انيميا، الاقي ديمينشد ايه؟ فيريتين. ده نمبر 1 تيست يوز فور دايجنوزس النهارده للايرون ديفيشنسي انيميا. لما عينين عندهم لو هيماتوكريت ومين كورباسكولار فوليوم ايه؟ واطيين، نعمل ايه؟ السيرم فيريتين بقى سهل دلوقتي، ده نمبر 1 تيست للايرون ستورز كلها، فهي كمان بتقل، لان مش هيحصل الانيميا غير لما ستورز كمان تبقى كمان ايه؟ بدات تقل، مش قادره تعوض. الكرونيك ايرون ديفيشنسي انيميا ممكن يبقى سبونينج في النيلز كده، يسموها كويلونيكيا، وادي ايه؟ بلاد بيكتشر بتاعتها بتبقى شوفوا ايه؟ الهايبوكروميا واضحه قوي كومبيرد للايه؟ للنورمال بلاد فيلم. اللسان ساعات بيبقى فيه جلوسايتس وسموث تانج كده اهوت، نتيجه البابيلري بتاعه اللسان دي بتبقى فيها سيتوكروم اوكسيديز عالي جدا بتاع الميتوكوندريا، محتاج ايرن عشان على طول في شيدنج على طول في اللسان اثناء الكلام والاكل. فالبروسيس دي ممكن تبقى ديفكتيف في الايرون ديفيشنسي انيميا عشان سيتوكروم اوكسيديز، والخلايا اللي هنا بتبص تلاقي ما بقاش اللسان زي كده، لا بقى سموث، شايفينه حاجه سموث خالص تانج، وفاقد البابيلري نيتشر بتاعته دي. فده ممكن يمشي ايه؟ البيفي سموث تانج ده مع الايرون ايه؟ ديفيشنسي ايه؟ انيميا. فيبقى ما يتنساش السيروم فيريتين هو اهم اول قياس بيؤكدها لي. ولكن اي واحده في ميل عندها فاتيج واعراض عامه وبالور، لازم اضع بالذات لو هي في سن البيريود، لازم اضع احتمالات الايرون ديفيشنسي ايه؟ انيميا. نشوف السؤال القادم.